Donc, كيف ما قلنا نشوفوا la fabrication assistée par ordinateur sur Katia V5 ou bien sûr غنبداو الكور ديالنا بان اكزومبل اللي هو كونكري. لي موديل براتيك من الاحسن يتخدموا اون براتيك والكور ديالهم يكون sur un thème اللي هو براتيك. Donc la première des choses غير في لا لوجيك ان لوجيسيال on va dire que ما كيفهم والو حيت حنا كنعطيوه كلشي كنعطيوه من 2D حتى ل 3D و bien sûr pour réaliser un programme 3D normalement خاصنا نقولوا ليه le logiciel ديال لا FAO فين هي لا بيس فين هو البروت. دونك غنقادو اون بيس on va dire اللي غنديرو فيها بون نتوما تقولوا لي un peu ce que vous voulez faire lors d'une création FAO. Je suppose تكون عندي une poche نديرو une poche ياك ونديرو un bossage ونديرو un suivi de courbe. Bon, نديرو une poche نديرو un suivi de courbe ما نديروش هنا je peux pas le faire ici ما علينا. Donc نديرو comme ça pardon je sors ندير هنا une petite extrusion rien du tout ماشي مشكل ما كيهمش. نديرو une poche هنايا اللي نعطيوها un trou blanc rien que pour voir comment ça se passe. هادي لهنا دونك ندير un trou blanc عاوتاني il est où le trou blanc مشى ليا دونك نمشي نجيبو هنايا je pense que c'est contour voilà contour. donc نرجعو le contour نجيب le trou blanc لهنا اللي ندير له اون بوش. بيان سور حنا كنتعلموا ما نديوش بزاف في لي ميزور. المهم عندنا هو نشوفوا لي فونكسيون نشوفوا كومون سا فا سي باسي. اي كوا دوطخ نديرو ان سويفي دو كورب اون بتيت غرافور بوركوا با. دونك بور سو نمشي للسيرفاسيك و جو في كريي اون فورم un peu elliptique. Bon, je vais créer une spirale. Donc le support ça va être ça, le point de centre je vais venir le créer sur de la surface, on voulait par exemple ici, je valide. La direction référence, bon ça va être soit Z, soit l'un des X ou les Y, je vais essayer par le Z, ça marche pas, donc ça va être X ou les Y, sûrement. Attends, là, là, donc ça va être Y, par exemple, donc ça un peu le rayon, ونكبر في لي ريفولوسيون. دونك هنا كنعرف انه خاصني نكبر هذا نديرو ان سويفي دو كورب دو مانيير ا بوفوار غرافي هاد لا فورم على هاد لا بارتي. دونك récapitulons un contournage, une poche, une gravure. Qu'est-ce qui nous reste? Des perçages. Des perçages on va pouvoir les réaliser par la suite ماشي مشكل. المهم الا فهمنا كيفاش نديرو هادو لي perçages سي سامبل. دونك لا بروميير دي شوز بالنسبه لي مازال ما حلش كاتيا وما كونفيغوريهش. اول حاجه كنمشيو لوبسيون وكنبدلو كلكو بارامتر اللي خاصهم يتبدلوا. انا راه ديجا عندي هنا مبدلين ولكن نوريكم غير فين خاصو غير يبغي يخدم. هنا il ne veut pas répondre, on va attendre un peu. voilà عطاني le truc. donc هنا في لوزيناج كنمشي لسورتي و جو كليك سور IMS comme ça كي جينيري ليا الكود. الا ما درتهاش ما تصدقش. Ce n'est que ça, ça fait pour l'instant. Je valide. مزيان. Alors فين عندي l'atelier. Bien sûr, logiquement يكون في usinage. Late machining c'est tournage. كتبان غير من اللوغو. Prismatic machining c'est prismatique. C'est 3 axes, 5 axes. Surfacique c'est pour réaliser des formes complexes. Par exemple les moules. حنا pour l'instant نديرو prismatic machining. Il est féminin, c'est le plus difficile pour vous dire. La conception de moule c'est l'une des opérations les plus faciles. كتختار البروت تختار هذا. داكور مزيان. دونك حل لي ان اوتر اتوليي اللي عطاني فيه 3 ديال لي غران تيتر بي بي ار اللي فيه بروسيس ليست برودكت ليست وريسورس ليست. البروسيس راه باين لي فاز لي زوبيراسيون اللي نديرو. البرودكت سي سور كوا لا بيس و بيان سور يخص عاوتاني مازال اوت شوز يخصني ان بروت باش نعطيه الكاتيا.
ou le ressource c'est l'outillage. مزيان. Donc la première des choses كنحل double clic على phase d'usinage كيعطيني هنا par exemple خاصني نختار لا بيس فيني، خاصني نختار لا بيس بروت، مازال ما عنديش دونك انا عرفتها عندي، خاصني نعطي لوريجين بيس نعطيه دابا. جو كليك دوسو كيعطيني واحد لا فونيتر فيها اكس ايكغيك زد. بون انا ما نضيعش الوقت بزاف، نشوف كومون الى اورينتي ايكغيك زد ونحاول ناخذ كلشي بوزيتيف ديكو نجيبو هنا. ولا الصراحه ما خصنيش نجيبو على لا بيس فيني، ندير انولي ونمشي نكريي البروت ديالي. البروت ديالي ما نصدعش راسي معاه، نمشي ديريكتومون لانسيرسيون ونكريي ان نوفو كور اللي يجيني هنا. وفي هذا لو نوفو كور غنختار هذا لو بلان فاليدي ونختار هذا بون نختار هذا لا سيرفاس هادي وندير لها لا بروجيكسيون 3 دي باش نخرج. ندير لها اون اكستروزيون بيان سور بار ديزاين ماشي في السيرفاسيك ونطلع ب ان تروك شويه كبر من هذا باش نقدر ندير حتى السيرفاساج مزيان. ما بقى كيبان لا والو. لا سوليسيون سهله، propriété graphique, transparence, où je modifie la couleur. Je réalise n'importe quoi غير باش يبان ليا de quoi il s'agit. فوالا هنا كيبان ليا البروت وكتبان ليا لا بيس فيني اللي عندي مزيان. دونك عاوتاني جو روتورن غير دوبل كليك هنا كيردني عاوتاني البريزماتيك ماشيني. دونك نعاود دابا ندير الدوبل كليك ونجي نقاد لو ريفيرونسيال ديالي ولا لوريجين بيس ماشي لوريجين ماشين اللي نجي نحطو هنا اكس ايكغيك بوزيتيف زد ولا يكون عندي نيجاتيف. حتى في لا ريشيرش اللي زيد نديرها في اكسل ولا هذاك جو بو شيرشي فاسيلمون لي تروك نيجاتيف سا فو دير لي زونليفمون دو ماتيير ونعبرهم. جو بو رياليزي دي ماكرو دوسو سي سكو جو فولي دير. دونك هنا كنجيو نختارو لا بيس بروت غنكاشي هذا وندوبل كليك عليه هو اختاروا لي كور برينسيبال ولا بيس فيني نمشي نقلب عليها هنا دوبل كليك عليه ها هو الكور بيس 2. دابا عرفت لا بيس فيني من لا بيس بروت. نعاود نبينو مزيان. نمشي نختار دابا لو تيب دو ماشين. دونك هنا كيقول لي واش 3 زاكس، واش 3 زاكس افيك طابل تورنون سا فيدير 3 اي دمي ولا 5 اكس واش فيرتي تور اوريزونتال فيرتيكال اكسيتيرا. المهم هادشي اللي كاين في كاتيا اللي كيبروبوزي. هنا في كوموند نيميريك ما نديطايوش بزاف هادشي، غنقول لكم ديريكتومون هنا. بون نختار انا عندي فانوك سي ان سي ونختار فانوك 0 كي لو بلو بازيك اون با دير باش يعطينا ان تروك بازيك. هنا نختار لو مود دو كرياسيون دو كود سي ان سي لو كود ايزو جي. وهنا سيليت ليت بون سي با تري امبورطون مي كوميم نمشي نعطيه ميلينغ. بون شنو نعطيه اي ام اس. D'accord. En tout cas là, la phase préparatoire est terminée. لا حتى ما فيهاش بزاف. سي ان بروسيس اللي كيتعاود اشاك فوا. ما علينا. دابا اللي غندير بيان اونطوندو غنبدا في لي زوبيراسيون. وهنا يبان ليا كوم كوا البروغرام مازال خاوي. ولا بروميير دي شوز سي كو بعدا هادو هما لي زوبيراسيون اللي عندي كاملين. لا بروميير دي شوز خاصني ندير ان سورفاساج. هنا سورتو اون فا فوار ان بو لا لوجيك كيفاش نتعامل مع ان logiciel de FAO en général, que ce soit Katia ou la Mastercam ou la Esprit ou la Topsolid ou la Gypscam كلهم عندهم لا ميم لوجيك. كلهم سي سامبل، كلهم بحال هكا كتعطيهم البروت كتعطيهم البيس فيني وكتقول ليه كومباري في الاخر بيناتهم وكنخدم عليهم. ما علينا. دونك نبدا بلو سورفاساج. لو سورفاساج لوجيكمون اش خاصو يعرف؟ جو في كاشي هادي و جو في كليكي على لا بيس. و لو ريزونمون il est simple كنريزونيو بحال حنايا في الكونفونسيونيل تور كونفونسيونيل عادي سيمي اوتوماتيك. وكنريزونيو بهاد الطريقه. خاصني شنو؟ خاصني بروفوندور دو باس، خاصني نقول ليه منين يمشي ومنين يجي، وخاصني نقول ليه لا فيتيس دافونس، خاصني نقول ليه لا فيتيس دو روتاسيون. دونك هادشي كامل كنلقاوه هنا، غير هو كتزاد عليه واحد لابارتي سميتها لا استراتيجي. دونك هاد لا استراتيجي يمكن لي نقول ليه واش يمشي الي روتور. باغ اكزومبل هنا كتعطيني اون ايلوستراسيون يمكن لي نقول ليه سبيرال فيغ لانتيريور ولا الي سامبل كيبقى غادي جاي. بون نديرو اون سبيرال فيغ لانتيريور اللي هي بلو كونفونسيونيل بالنسبه للسي ان سي. وهنا كنقولوا ليه باغ اكزومبل بغينا لو مود دو ريكوفرمون سوا بار بري دو باس سوا بار ديستانس ماكسيمال.
هنا نعطيه par recouvrement, ça veut dire un pourcentage ديال déplacement ديال l'outil ما بين passe و passe. Un pourcentage. Diamètre 300%, 50%, ça veut dire يكحاز بالغية. أنا بغيتو يكحاز ب 80%. بعدا باش تفهموا مزيان نمشيو أول حاجة افيكتيو لوتي. لوتي أنا ندير ان سورفاساج، ما نديرش ان اوتي اللي فيه 10 ملم باسكو ياخذ ليا بلوس دو طون. ندير ان تورتو ولا اون فريزا سورفاسي اللي فيها شحال، فيها 50 ويمكن لي نبدلها هنا دوبل كليك وردها 60 مثلا. جو بو الفير. دونك 80% ديال 60 في الريكوفرمون اللي دوينا عليه هنا تجيني واحد 40 ولا فان واحد 70 واحد 50 جو بونس ولا 55. المهم il faut faire le calcul. دونك عرفنا كيفاش نختاروا لوتي، عرفنا كيفاش نديروا اون استراتيجي. هنا غاديال ça veut dire déplacement suivant le rayon، axial le déplacement suivant z شحال يدخل ليا في لا ماتيير، وهنا فين كنحدد ليه باغ اكزومبل لا بروفوندور دو باس. وما ننساش واحد الحاجه، فين ما نشوف شي حاجه بحال هكا ان بوين دانتيروغاسيون كلي نكليك عليها وكيعطيني اون إليستراسيون اللي كتفسر لي كل حاجه شنو معنيتها. هنا كيقول لي مثلا لا بروفوندور دو باس، وكيقول لي هنايا سي اون ديستانس اللي خاصني ندخلها. هنا فيها 0.5 يمكن لي ندير ليها 2، درت ليها 2 باغ اكزومبل. الا بدلت عاوتاني درت نومبر دو نيفو كيقول لي 1 2 3 4. الا قلت ليه nombre de niveau du haut, bon c'est à peu près la même chose. Moi généralement on réalise des mesures par profondeur de passe, c'est plus simple à mesurer. Bon, on n'a pas de finition, d'abord قلنا غير نفهموا la logique وكنجيو لهنا. دخلنا l'outil، دخلنا la stratégie، دابا خاصنا نقولوا ليه منين حتى لين. وهنا عندي des opérations اللي كيبينوا ليا كلشي. Alors لو سورفاساج اللي غادي نديرو حداش بغيناه، نورمالمون بغينا حتى لهنا، حتى الفوق ديال هاد السيلندر اللي هو الفوق ديال هذا ياك، سي صا، ماشي حتى لتحت، سينو يضرب لي هاد لابارتي ونكون خسرت لا بياس. دونك لو هو ديالي هنا راه كتكتب، دونك دي فوا يسوفي دو ليغ شنو كيقول لي اللوجيسيال، راه كنفهم. لو هو ديالي يكون عندي هو البروت، فوالا il est devenu vert ça veut dire que انه اختارو. لو كونتور اللي غتجي نختار هو الاول، نختارو ما كيهمش انه يكون في لا سيرفاس بيسكو مازال عاد نختار ليه لا سيرفاس. دونك هذا كامل، هذا الكونتور كامل، هادشي كامل خاصو يتضرب. اي جو كليك سور اوكي. وهنا لا سيرفاس اللي بغيتو يوصل ليها هي هادي، اي سي بون كلشي ولا عندي خضر وخرجت لي هادي. ال بو اتر سيمولي انيماسيون تراجي اوتي، جو بو كليكي دوسو ويعطيني لا تراجيكتوار ديال لوتي. دونك هنا كيقول لي كوم كوا يدير بليزيور باس اللي كل وحده فيهم 2 ملم كيف ما قلت ليه. الا جيت نبدل فيهم دي فوا اون شونجون، et je vous invite à faire ça، changer les paramètres pour savoir comment ça se passe. نديرو ليها 100% ونشوفوا شنو غادي يعطيني. بون 100% ما بغاهاش، نديرو 99 ونشوفوا هنا شنو غادي يعطيني. لاحظتوا معايا انها صغارت، دونك سي لو كونترير. كل ما صغرت الريكوفرمون، بون حتى هنا انا كنت نسيت، ولكن بلا سي سي بلا سي ديالي عرفت شنو كاين. دونك هنا il va laisser beaucoup de matière. اللي غنجي ندير هو انني نرجع ونعطيها 20%، صافي دير 80 اللي كنت داير قبيله باش يعطيني، عطاني لا ميم شوز. حيت جو بونس طورطو كبير. الا جينا لهنا نبدلوه غير باش نفهموا لا لوجيك، الا درنا 40 مثلا ودرنا الريكوفرمون ما يضرب لياش كلشي، يخلي لي هاد لابارتي هادي حتى الا درنا لا سيمولاسيون. دونك كيف ما قلت لكم جو فوز انفيت ا فير هاد لو ترافاي كوم سا، كومباري le résultat. Comme ça, on peut comprendre encore mieux comment Katia il peut réfléchir. Donc 50. بالنسبة للrecouvrement يمكن لي ندير une prise de passe par distance ونقول ليه la distance à part le recouvrement. دونك كيف ما قلنا اون ديستانس اونتر باس اللي يمكن لي نصغرها ولا نكبرها كيف ما بغيت en passant par le rayon. دونك الا درت مثلا بون لا بيس elle est un peu petite pour faire هاد القضيه، يمكن نشوفوها في الكونتور.
ما علينا. شحال خدينا هنا 25 دونك نديرو اون بريز دو باس ديال 20 كوم سا نربحو الوقت. نديرو بحال هكا ونسيموليو. هنا عطاتني 3 تراجيكتوار نسيموليمون ترافاي كيبان ليا انه كيضرب ليا افيكتيفمون داكشي اللي كندير مزيان. جو فاليد. كنلاحظوا ان كتخرج ليا هنا افيك لو شونجمون دوتي اون فريز ا سيرفاس ديال ديامتر 50 et un surfaçage bon le long ديال هذا où il me dit comme quoi il est résolu مزيان. la deuxième chose c'est que ندير le contournage ديال هذا le contournage ما يمشيش بعيد. عندي دو شوا اللي يمكن لهم يداروا يا اما لوزيناج دو بوش نعتبر ان هذه سي اون بوش غير هو جو دوا فيغ دي موديفيكاسيون ولا ندير ان كونتورناج ونعطيه بليزيور باس. نخدمو بالكونتورناج هو الاول نخدمو بهم بجوج. دونك لو كونتورناج شنو كيطلب مني؟ كيطلب مني ان كونتور. ديما كنبدا بالكونتور سا فودير لا بارتي كامله اللي بغيت انا نحيد. جو فاليد. بغيت لا سيرفاس اللي غنوصل ليها غنوصل لهاد لا سيرفاس. لا سيرفاس اللي غنطلق منها بيسكو صايبت سيرفاساج ولات عندي هادي لا سيرفاس اللي عندي مزيان. نجي لوتي هذا نبدلو ندير اون فريز دو تاي نورمال هي كتبان لي هنا. بغيت نافيشيها مبغيتش نافيشيها كنكليكي على هادي ونعطيها بون جو سي با شحال عندي هنايا ديال لا ديستونس جو بونس بلوس كو 20 دونك نعطيها 20 غير باش نربح الوقت في لوزيناج اي جو سيمول ديريكتومون. شنو كيعطيني ان كونتور ديال هذا وي. دونك هنا كنعرف انه سي اون بون شوز بيسكو غنعرفو كيفاش نسوبريميو ان كونتور ونقولو لي بغينا هاد الكونتور باغ اكزومبل. اوكي وفي هاد لو كا هذا كيعطيني لوزيناج ديالو غير هنا. الا بغيت نزيد لو نومبر دو نيفو غنمشي لا استراتيجي. لا استراتيجي هنا عاوتاني سوا اون زيكزاك سوا اون الي سامبل سوا اون اليس. on va regarder les listes ونشوفوا شنو يعطينا هنايا. دونك غير pour simuler pour voir comment ça se passe. la vidéo va être un peu longue باش نحاولوا نشوفوا لي لوجيك كاملين. دونك هنا غادي وكيهبط c'est le choix à prendre lors d'un enfoncement lors d'un enlèvement de matière en profondeur ماشي en hélice من الاحسن. d'accord la prise de passe il a هنا radial ça veut dire suivant le rayon ديال la presse وهنا axial. la profondeur de passe maxi هي déjà عطيها ليه. هنا الا زدت لو نومبر دو نيفو شوفوا معايا كيعطيني دو نيفو. ولا لاحظتوا هنايا الا مشيت غنضرب في هادي سي موفي شوا. دونك افو دو فوار سوا ندير هادي بوحدها عاوتاني كونتورناج هادي بوحدها ومن بعد ندير ان سورفاساج جو بو نقسم خدمتي كيف ما بغيت سوا نشوفوا لا دوزيام سوليوشن هي انني نخدم ببوش وهادي لي بلو سامبل على هاد لا بيس باسكو بوش هي لا ديتيكسيون دي زيلو. لي زيلو بون اون عرب هي جزيره صغيره اون ايلو. دونك هادو كيتعتبروا دي زيل ولا دي زيلو اون با دير اللي غنجي ديريكتومون هنا كوم سيرفاس غيختارها بحال هكا كيديتيكتيها اوتوماتيكمون كيديتيكتي هذا وهذا ولكن ديتيكتا حتى هذا. انا ما عندي غرض بهذا سو كيف خاصني ندير بحال هكا ونسوبريمي هذا الا بغا يتسوبريمي ما بغاش يتسوبريمي ديكو غنسوبريمي كلشي. je fais retour j'efface tous les contours ou je réalise d'autres contours. نقول هذا ليلو الاول bien sûr باش يبان ليا ندير واحد انولي ونعاود ندير اون بوش على هاد لا بيس ونقول لو كونتور الاول ديالي عندي هذا وهذا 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 جو فاليد. j'ai réalisé encore le contour عاوتاني زبلتها. دونك ما علينا عندي هذا الاول اختاريت ليلو هاد المره ما اختاريتش الكونتور هذا اي هذا اي جو فاليد. مازال ما ساليتش دونك دخلت هذا جو فاليد. فوالا لي زيلو ديالي لو كونتور ديالي كيف ما قلنا يكون هو هذا التحتاني باش ما يخرجش عليه اي جو فاليد. لا سيرفاس ا اتاندر هي هذه
لا سيرفاس اللي غنبدا منها هي هذه، وهنا نشوف ديريكتومون شنو غادي يعطيني. دونك الا لاحظتوا كيعطيني هادشي كامل وما كيعطينيش هاد لابارتي. بيان سور انا جو ترافاي دابا غير على لافوغل، جو ترافاي على لافوغل، ما كنتش عارفو يعطيني هادي، ولكن صافي في لوكازيون باش نصحوا الاغلاط، باسكو ملي تكون خدام راه كتجرب، tu fais des essais, tu interprètes et tu prends des décisions. هنا si je fais la simulation شوفوا معايا rapidement. donc le surfaçage bien sûr كيبدا لي لا سيمولاسيون من الاول، ensuite كيدوز ليا لا بوش اللي انا درت، كنلقى انه خلى لي هادو، صافي دير عندي ان بروبليم في لا استراتيجي، و اون ميم طون خلى لي هاد لا بارتي على ود لو كونتور ديالي ما كيخليش هاد لوتي يدوز. هنا صغر من لو غيون ديال لوتي. دوكو شنو غندير؟ تو سامبلومون غنشد هذا اي جو ليفاس، جو كليك سور اوكي، مازال خاصو يدخل، غنخلي هادي ستاند باي، هي مازال عندي هنايا، وهذاك لو كونتور غنجي انا نكرييه. تو سامبلومون دوبل كليك على لا بيس، نختار هذا كوم سيرفاس، نكري اون اسكيس، ندير اون بوش، بيان سور هادشي يمكن لي كامل نعبرو، نحطو هنا، جو سور، نرجع لوزيناج، ندخل لوزيناج دو بوش، ونعاود نختار دابا هذا وهذا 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 لو كونتور كي فيرمي، ونخرج. ودابا نشوف كوم كوا غادي يدوز، بويسكو خليت اللوتي الخوا البلاصه فين يدوز وسط الكونتور. هذا مكان قلنا عندنا مشكل هنا اللي تو سامبلومون يمكن له يتحل بان اونليفمون ديال هذا لو غيون، نعطيه زيرو. je simule la vidéo, surfaçage, poche, avec plusieurs profondeurs, enfin avec plusieurs passes de profondeur de 2 mm. D'accord, مزيان. بقاتنا لا بوش. دونك لا بوش عاوتاني جو بو رياليزي عاوتاني اون اوزين بلا بوش. دونك هنا ديريكتومون هنايا كيختار الكونتور، ما كاينش لا ايل ولا والو، كنقول عاوتاني دخل ليا هنا et je crée la vidéo و j'espère يدير ليا اون كوليزيون، شوز لي ما يديرهاش، دوماج. باش نشوفوا لا ميثود دو روتري ولا ميثود دابروش، enfin l'approche ou le retrait. واش يدخل ليا بعدا، واش لو غيون واصل، وي دار لي اون كوليزيون، سي اون تري بون شوز. هنا علاش دار اون كوليزيون؟ باسكو سي لو ميم اوتي دو ان، ولا ديرنيير بوزيسيون بالنسبه للبوش الاولى كتكون هنا، وكنقول ليه هبط ليا لهاد موان دو، سكيفي كيهبط اون دياغونال نيشان وكياكل ليا د لا ماتيير، خسر ليا البياس. كومون اي ريميدي؟ سي سامبل، مزيان. تو سامبلومون هذا مازال ما شفناش، شوفوه دابا، سي لو مود دابروش اي لو مود دو روتري. دونك نورمالمون لوزيناج الاولاني خاصني ندير فيه ان روتري، ولوزيناج الثاني ندير فيه اون ابروش، ياك؟ جو في لاكتيفي بعدا بالنسبه للوزيناج الثاني، لابروش الثانيه، ونديرها اكسيال ونعطيها بون 20 ملم، جو فاليد، ونرجع لهاد لوزيناج الاول اللي هو سالات منه لا بياس هنا، انفان لا سال ليا لوتي هنا، ها هو كيبان ليا فين يسالي ليا لوتي، هو هذا بالضبط، هاد لا بوزيسيون منها هبط، غنجي وندير لها ان مود دو روتري هنا. دونك لو روتري ديالي il va être حتى هو اكسيال، ونطلعو 20 ملم et je valide. ودابا نجي نسيمولي ما نوفيل بوش اونكور اون فوا، ونشوف واش داكشي اللي درت يمكن نلاحظوا غير ديريكتومون هنا. بون كنا نلاحظوا غير ديريكتومون في لا تراجيكتوار ان هذا الخط اللي هو اون بوانتيي سي لو ديبلاسمون ديال لوتي اللي غادي يطلع ليا حتى الفوق هنا، وعاد غادي يهبط، ماشي بحال توطالور كان بحال هكا. دونك جو سيمول رابيدمون سيرفاساج بوش الاولى اي لا دوزيام بوش، وما دار لياش لا كوليزيون، على ود انا قلت ليه يدير ليا لو روتري اي بوي لابروش، مزيان. جو فاليد. دونك هي ريزولو. دابا سكو جو بو فير سي
كما قلنا réaliser une gravure هنا suivant هاد le contour. Tout simplement, c'est un suivi de cours. Je clique dessus, je clique sur la pièce pour lui affecter le truc. هنا bien sûr l'outil ما يمكنليش نغرافي un outil ديال 20 ملم. دونك خاصني نبدلو مي بون ماشي مشكل، غنسميه غنغرافي بان اوتي ديال 2 ملم، ونجي لهنا نبدلو نعطيه 2 ملم بحال اللي قلت ليه. ومن الاحسن ما نخدمش بان اوتي اللي هو بلا، نعطيه ابو سفيريك فوالا كوم سا كيعطي ان اغوندي لتحت يمكن نغرافيه به فاسيلمون. ونقول ليه ها هي ها لو كونتور ديالي، جو لو فاليد مزيان. دونك هنا الا خليت هاد 0 ملم سا فودير غيمشيها فوق منها، واش انا بغيتو فوق منها ندخلو بواحد موان 1 ونشوفو شنو يعطي، ومن بعد نشوف واش تخدم ولا ما تخدمش. بون طلع ليا من الفوق وبقى هابط 3 درجة. بوركوا اون فا فوار. دونك زيكزاك بريسيزيون نخدمو بلاكس نومبر دو نيفو 7. انا عطيتو 7 من الفوق حتى لتحت، انا ما نعطيهش 7 نعطيه 1 اكسيال، والنغا ديالي هي فلو. دونك دابا ها هو عطاني غير وحده. باردون لاحظنا هنا نديرو عاوتاني لا سيمولاسيون عطاني غير ان سول نيفو، وهابط ليا شويه بالكونتور اللي انا عطيتو بالاحمر هنا. هذاك الشويه هو 1 ملم دخلنا ياك سي صا. دونك نديرو عاوتاني لا سيمولاسيون فوالا. La première poche, la deuxième poche et la gravure. Je sais pas واش مازال شي حاجه خاصها تشاف، قولوا لي. نعم نعم سي اون gravure هادي لا ميم شوز. Si tu écris شي حاجه غتحطها تماك و tu lui demandes de suivre la cour. Donc c'est la même logique. De toute manière, si vous voulez qu'on fasse un exercice dessus, ماشي مشكل. اللي بقى دابا شنو؟ اللي بقى سي الكود. كيفاش نخرج الكود؟ الكود سي سامبل، سوا كنمشي نقلب عليه هنا، سوا راه كاينه اون هذا، ولكن انا جو بريفير نجي لهنا وكنقول ليه اوبجي ديريكتومون كنقول ليه جينيري لو كود. دونك جو جينير لو كود، كيقول لي فين نحطو هاد لو كود، فيشي دو سورتي نكريي ان بتي تروك في ان بتي دوسيي. بون جو فو كونساي انكم تكريو ان دوسيي باسكو كيخرج بليزيور كود ماشي غير واحد. نديرو في فين هو البيرو، ها هو البيرو فوالا. ندير ان نوفو دوسيي نسميه FAO cours, enregistrer et je réalise l'exécution tout simplement. Un seul bouton, je continue et atteignez واش كاين شي erreur ولا لا. كاين زيرو erreur. donc نمشي نقلب عليه FAO cours ça و لو كود ديالي pardon le code ديالي يكون واحد. non ça c'est un code go to, je veux pas le code go to, je veux le code CN بلوك نوت. كيتحلى بالبلوك نوت. دونك هنا عندي مون كود جي بيان في. جيسبر كو كتعرفوا هادشي. جي 99 اف 100 ولا كنلقاو مثلا نقلبوا على لي شونجمون دوتي باش يبان لكم كوم كوا كاين لي شونجمون دوتي. فوالا هنا كيعطي باغ اكزومبل لوتياج شونجمون ديالو ainsi de suite. Donc il suffit d'abord de le copier-coller une clé ولا ندوزوه بالغيزو لا ماشين نحطو لو بروت ديالنا ونكزيكوتيو لو كود. بيان سور ابار سا اللي بغيت نوريكم عاوتاني اون ديرنيير شوز سي في الشركات الكبار جينيرالمون كيخدموا بدي رابور. هادوك لي رابور كيعطيونا دي فونكسيون كيفاش
régler la machine. Comment régler la machine? Donc le rapport tout simplement, il est généré rapidement. غنمشي نحطو عاوتاني pas le script, le chemin, fichier généré, نعاود نحطو في le même dossier اللي انا تصايبتو قبيله. دونك فين قلنا bureau FAO cours, double clic et je le génère هنا. Non, bon, c'est n'importe quoi. OK. Lecture du script, il exécute. La macro diallo created by username if you browse, oui. Documentation générale, c'est des scripts qui c'est des macros VB. Ou qui est sous forme de site web. Bon, c'est un format HTML. هنا كيتحل automatiquement في l'explorer. يمكن لي نحلو بالكروم إلا بغيت. هذا ماشي قلنا الدوكيمون ديالنا أو RGC ونحلو بالكروم أحسن الإكسبلورر. هنا كيعطيني فوالا لا بيس فيني و لي زوبيراسيون اللي درت عليها. دونك هنا مثلا لو نون ديال لا ماشين الا بغيت تول ليست ça veut dire les outils اللي انا خدمت بهم diamètre 50 عقلتو عليها هنا باش بدلناها diamètre 2 ابو سفيريك. دونك ولا هنا فريز 2 طاي ديال diamètre اللي سابنا بها لابوش الاولى لابوش الثانيه. يمكن لي رجع وندخل باغ اكزومبل البروغرام دو فابريكاسيون كيقول لي فوالا راه درنا ان شونجمون ودرنا بها ان سورفاساج. درنا من بعد اللي هو هذا درنا لو شونجمون دوتي من بعد لا فريز 2 اللي درنا بها لا بروميير بوش اي لا دوزيام بوش. من بعد درنا ان شونجمون دوتي diamètre 2 لوتي diamètre 2. المهم سي توت ان تا. يمكن لي نبدا ندخل كاع نشوف لي ديفيرون زوتي. ولكن اللي بغيت نوريكم سي سورتو باغ اكزومبل هنا هادو chaque chose عندها une signification. اللي مازال ما شفناش سي بوتيتر لا فيتيس دافونس اي لا فيتيس دو كوب اللي غنوريها لكم رابيدمون. غندير اوكي باسكو ساليت فيرمي رابيدمون سور l'usinage 3 مثلا. لا فيتيس دافونس اي لا فيتيس دو كوب كاينه في لو كاتريام فولي لو كاتريام اونغلي اللي عندي هنا. هنا كيقول لي كالكولي اوتوماتيكمون ا بارتير. انا بغيت اوتوماتيك. بون اوتوماتيكمون الا كنت ديفينيت اون ماتيير ان ماتيريال لا بيس ديالي الالومنيوم ولا لاسيي ولا الخشب ولا نيمبورط كوا. هنا نحيدها وهنا جو بو ديتيرميني سوا نكتبها ديريكتومون سوا ندير الكالكول ديال الفيتيس دافونس والفيتيس دو كوب. و comme vous voyez c'est simple, c'est pas aussi difficile que ça. خاص غير شويه ديال لا لوجيك، خاص بزاف ديال لا براتيك، خاص الواحد يطيح في مشاكل تابز معاهم ويحلهم. كما قلنا لكم كاتيا كلها مشاكل مي خاصنا نحلوهم. C'est en pratiquant qu'on devient meilleur.